Allora جورجينا، رحتي l'Algérie، احكي لنا كل واحد واش يقول، واحد يقول bene molto bene. شوف شوف، ما كان ni bene ni molto bene، les Algériens فحليتو ومن الفوقيتو. خلط في روما ما تخلطش في برهومه. عندهم بيتزا ب les frites، عندهم بيتزا quatre fromages، يزيدوا لها même المعدنوس، هذه بيتزا. سمعت même كي ياكلوا بيتزاتو يطبقوها، mamma mia. Tellement l'algérino منرفيتو يشرب قهوة مزيريتو، mamma mia قودروني وراس روبرتو باجو. ولا ما نزيد عليك كلماتو. قبل ما نجي l'algérino قال لي جورجينا ماذا بيك السطري روحك. والله العظيم يا جورجو غير تماك زاد كبر في عيني، وتعرفني جورجو انا ماشي اللي يجي يقول لي واش ندير. هذه باينة هذه. ما نكذبش عليك جورجو، رحت باش كاش ما نخطف من l'algérino، حتى عشيت خطفوني قلبي. كي تعاش هي. شوف جورجو، ما تقول لي ما نقول لك، القلب لحميتو. المزيد في التيك توك. يا حوجي لي يخرب لي في جورجينا، والله غنعضه مني فهش.